واش فينا هو؟ وبينوا لي وجيبوا بحالو. كيبان لي اخويا حمد الله محال نجيبو بحالو. انا ماشي متشائم، ولكن راه شفنا هذا اش وقع البارح. كاع ديك الصورة اللي كانت تبنات على المنتخب صدقات صوره مزيفة وتورقات مع منتخب مالي اللي بان انه منتخب قوي الصراحه، مع العلم ان منتخب مالي كيتعتبر في الصنف الثاني، يعني انت راه مازال ما واجهتيش الفرق الكبار ديال بصح في l'Afrique بحال السنغال، الجزائر، تونس، مصر وحتى الكوت ديفوار حامل اللقب. كيبان لي اخويا الركراكي ما غاديش تبقى سميتك راس l'avocat، غتولي Ya subió la marea. بيني وبينك انت جاي البطولة في بلادك وخاصك تديها، وجايب مدافعين مصابين ومدافعين ثقال، وحتى الوسط كله كيبان محلول. راكم شفتوا البارح المدافع د مالي قدر يخترق الهجوم، الوسط وحتى الدفاع ديال المغرب بطريقة سهلة. هذا راه غير مدافع، اجي وكان شي مهاجم عنده التكنيك والثقة صافي غادي يماركي عليك بحال مارادونا، وحنا غادي نمرضوا معاك اخويا وبزاف ما يتقال، ولكن نطلبوا ربي يفاجئها في هذا ال coupe وصافي. تهلاو.